يا مساء الفل، ايه الاخبار؟ فيسبوك بريمير فيديو او لايف ومش لايف. فيسبوك بريمير فيديو دي تكنيك موجوده في فيسبوك للناس اللي بتعمل محتوى فيديو على فيسبوك، اللي بتمكنك انك تقدر ترفع فيديو مسجل قبل كده، وبتقدر تستفيد بكل مميزات اللايف فيديو كما لو انه لايف فيديو فعلا. الفكره ان انت اول ما بتعمل سكادولينج للبريمير فيديو بتاعك بيبقى فيه تحت على اليمين كده زرار اسمه ريميندر، عشان خاطر لو في اي حد من الفانز شاف البوست ده وكان مهتم بالتايتل بتاعه يدوس على ريميندر عشان خاطر يجيله بعد كده قبل ميعاد البوستنج بتاع الفيديو ب 20 دقيقة نوتيفيكيشن ان الفيديو قرب يبدأ، وبعد كده بتجيله نوتيفيكيشن تانية قبل البوستنج ب3 دقايق بكاونتر داون الفيديو هيشتغل، فبيفضل الكاونتر داون عمال ينزل من 3 2 59 وهكذا لحد ما يبقى زيرو، وبعد كده الفيديو بيشتغل اكنه لايف بالظبط. واول 3 دقايق بتوع الكاونتر داون ما بيخلصوا الفيديو بيشتغل عادي جدا، وفوق كده على الشمال بيكون في بادج احمر مكتوب جواه بريمير اللي هو زي بتاع اللايف لما يكون في فيديو لايف شغال فعلا. ونفس اللي بيتم بالظبط في اللايف فيديو من الايموشنز والكومنتس اللي بتيجي من الناس والحاجات الحلوه اللي احنا مستنيينها دي، نفس الكلام ده بيحصل طول فتره الفيديو البريمير وهو شغال. لما الفيديو بريمير بيخلص بينزل على الصفحه فيديو عادي جدا ما فيهوش اي مشاكل. وطبعا عشان تستفيد من البريمير فيديو لازم تعملوا سكادولينج او جدوله في المستقبل. طبعا جدوله البريمير فيديو بتبقى مختلفه شويه عن البوستس العاديه، بتبقى بحد ادنى 10 دقائق وبحد اقصى 7 ايام. فيسبوك برضو بيديلك الاوبشن انك ممكن تعمل اكتر من بريمير فيديو، بالاضافه انه بيخليك تقدر تعمل سواب او تبديل في مواعيد البث بينهم خلال فتره ما تقلش عن ربع ساعه قبل ميعاد البث. حاجه تانية برضو مهمه جدا ان البريمير فيديو اللي حضرتك هترفعه او هتعمله لازم يكون يونيك، ما ترفعش قبل كده خالص على صفحه الفيسبوك بتاعتك. في فايدتين مهمين قوي من انك ترفع الفيديو بتاعك بريمير على فيسبوك. الفايده الاولانيه ان انت لو من الناس اللي عندها مشكله في الكلام لايف قدام الكاميرا، حضرتك ممكن تسجل الفيديو بتاعك بره، تمنتجه وتقطعه وتظبطه، وبعد كده ترفعه بريمير وتستفيد من كل مميزات اللايف. الفايده التانية ان انت لو فعلا ما عندكش مشكله في انك تطلع لايف وكل حاجه، ومجهز سكريبت معين وفي مواضيع معينه هتتكلم فيها او بتستقبل اسئله من الناس وكده، فانت عقلك ممكن يتلخبط ما بين اللي انت عايز تقوله وما بين الكومنتس والرياكشنز اللي بتيجي من الناس. انت ممكن تتلخبط، يبقى انت مثلا مجهز حاجه معينه وفي حد تاني سالك سؤال فانت عقلك يتشتت فتروح ترد عليه تنسى اللي انت كنت عايز تقوله. فالبريمير بيطلعك بمنظرين، المنظر الاولاني هو الراجل اللي سجل الفيديو، والمنظر التاني هو حضرتك اللي انت بقى انت الشخص نفسه اللي قاعد بيرد على الكومنتس بتاعت الناس وبيشوف الرياكشنز وبيتابع الدنيا كلها. طيب ايه مواصفات البريمير فيديو؟ اول حاجه مدته ما تقلش عن 30 ثانيه، ويفضل تكون طويله نسبيا، يعني مثلا من 10 دقائق لربع ساعه تلت ساعه ممكن، مفيش مشكله خالص، عشان خاطر بس ياخد وقته شويه في انه يبعت نوتيفيكيشنز للناس فيجيب فيوز اكتر. تاني حاجه المفروض ان تكون جوده الفيديو او صورته تكون صوره نقيه وجودتها عاليه، يعني المفروض ان انت ما تزودش عن ريزوليوشن 1080 في 1980، وعليه ما ينفعش انك ترفع فيديو مساحته اكتر من 10 جيجا. طبعا امتداد الفيديو لازم يكون MP4. لو عايز تشوف مثال على البريمير فيديو خد بالك من اللي حصل مع حضرتك في الفيديو ده، لان الفيديو ده معمول بريمير، وشوف السيكونس اللي انت مشيت من خلاله لحد ما شفت الفيديو كامل. تعمل شير الفيديو عشان خاطر يوصل للناس اللي بتعمل كونتنت فيديو على فيسبوك وعايزه تستفيد اكتر من الناس اللي عندها صفحه وتجيب فيوز اعلى. شكرا ليكم واشوفكم المره الجايه ان شاء الله فيديو جديد.